السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. طبعا النهاردة هتكلم عن شوية اخبار وفي تطورات جديدة في القناة هي الحاجات دي طبعا. وقبل ما نبدأ متنسوش تشتركوا في القناة وتفعلوا زر التنبيهات وتخشوا اي فيديو هيخلينا نوصل الفيديو ده ل30 لايك. وفي البداية اللي طلبت منه ده مصحف طبعا، ده مصحف وده تسجيل كده وده المايك عادي، وده مصحف تاني حاطينه برضه والضوء، ايوه ده الضوء. طبعا كلنا فرحانين من اول خالص. المفروض ان الامتحانات اتلغت من اول سنة تالتة ابتدائي لغاية سنة تانية اعدادي، فكلنا فرحانين طبعا. انا في 5 ابتدائي الحمد لله دخلت 6. انا مش بتكلم في حكاية اللي هو ايه ده انا كنت هسقط، لا طبعا هنجح، بس كنت بقول ان انا هنقص بعض الدرجات. يعني مثلا ممكن انقص درجتين مزيدش عن درجتين، بس بقول كنت هنقص مش كنت هسقط. وطبعا اكيد يعني عارفين الدراسة اتلغت ليه او الامتحانات عشان المرض المنتشر اللي هو الفيروس، بس مش هقول اسمه عشان في ناس قالت اسمه جال فيديو عليه علامة صفرا واتمسح برضه. فتطورات وخبر جديد طلع ان المهرجانات ما اتمنعتش، رجعت تاني ونجاح اغنية عود البطل ملفوف. وطبعا حسن شاكوش وعمر كمال في نجاح باهر جدا، يعني بنت الجيران عود البطل ملفوف وكده يعني. كنت هتكلم على ايه تاني؟ طبعا الناس هتسأل ايه ده فين الشخصية التانية، وانا مش هستخدم مونتاج عشان بياخد وقت، انا كده كده في الاجازة، بس برضه مش هستخدم المونتاج طبعا عشان بياخد وقت كتير، بحس انه بزهق منه، فمش هستخدم المونتاج. طبعا الفيديو ده تعبان عليه جدا، تعبت عليه، يعني زاوية التصوير ذات نفسها تعباني طبعا، زاوية التصوير ذات نفسها تخيلوا، والضوء برضه مكان مثلا اجيبه هنا. مش في خبر كنت هتكلم عليه برضه، مش تابعوا سديم 3 الموسم التالت بدأ كتير جدا. في النهاردة بس مباشر الساعة 9 بتوقيت السعودية، تقريبا الساعة 10 بتوقيت مصر أو 9:30. فبرضو اديكوا شوية أفكار انكم في الأجازة يعني تعملوا في الأجازة تحسوا بملل. طبعا أنا بحس بملل ساعات. ممكن تعملوا تحدي الضحك مع اخواتكم، ممكن تألفوا مثلا أشعار. وبمناسبة إن احنا بنقعد على الموبايل كتير طبعا، فممكن تتابعوا فيلم جديد، أو لو انتي بنت ممكن تعمل مسلسل جديد. فهي حاجة سهلة يعني مش حاجة صعبة طبعا، ممكن أهزر معاكوا عادي. مش عارف، أيوة أنا كده باصص كده، لأ كده طبعا الفيروس ده فرنسا ابتدت تشوف علاج، وهو خلاص العلاج جاهز، بس هيتجرب. بس في مصر حوالي دلوقتي ممكن يكون 300 حالة، هما 300 بس. السلبي ان في مصر حالات كتير، ده مش اللي جاب ان في ناس خفت، مش عارف ازاي خدوا ادوية
بتمنع، مش بتمنع، يعني بتخليش الفيروس يتمكن من جسم الإنسان يعني. فاهمين برضه. هي زي مش علاج، مفيش دوا خالص، مفيش دوا خالص. بس لو أمريكا عملته خسارة يعني الرئيس بتاعها هيبيع بفلوس، والدول اللي في الحاجات ديت مش بص الفلوس خالص، بص انه يكون في ناس يعني الناس تخف. والصين ذات نفسها اللي هي صاحبة المرض أو الوباء مبقاش عندها حالات، عندها بس بتيجي أيام مبقاش عندها حالات. ازاي؟ وهي مصدر للوباء، وسمي وباء لأنه انتشر. يعني الفيروس ده تقريبا خطورته أكتر من فيروس سي وفيروس دي طبعا. وبرضه الصين عملت فيروس السارس لو افتكرته. ويعني ليه؟ يعني الفيروس ده جاي من الحيوانات أصلا، ف ليه يعني؟ مش فاهم. ومش بسبب ان الصين بيقولك بقى ده بياكلوا صراصير وخفافيش وكده، لا، هو حاجة عادية من عند ربنا. احنا برضو ناس يعني للأسف في مصر كلهم مستهترين، مش كلهم، يعني 3/4 المصريين مستهترين وربعهم مش مستهتر. لما تلاقي حد لابس كمامة أو جوان أو كمامة بس خبر جديد. طبعا مكانش فيه خبر جديد، طبعا مكانش فيه خبر جديد ولا حاجة، تقول كده عشان كان في مشكلة في الإضاءة. طبعا من غيرها الدنيا هتبقى وحشة. بص مش قوي، بس بص برضه فرق، يعني فرق، مش هتشوفوني أصلا. مش هتشوفوني. طيب كنا بنقول إن انت لو لقيت، يعني المصريين لو لقى حد ماشي في الشارع لابس مثلا كمامة وماسك بيعيب عليه. ويخسر كان في واحد صيني راكب في اوبر، فسواق عربية بيقوله مش عارف تقريبا، يقوله نزله ده صيني ده عنده كورونا، مش ايه الصينيين عندهم كورونا. وحرام يعني والله ما ينفعش. وربنا قال لنا يعني هو المكتوب لنا هيحصل، بس ربنا قال لنا ناخد بالأسباب. ليه يعني؟ نزلت بوست اللي متابعنا على الانستجرام، مش عارف اقول اللي متابعنا على الانستجرام هشوفه. نزلت صورة ليا وانا لابس الكمامة عادي يعني. وقلت اللي ربنا كاتبهولنا هيحصل، بس ناخد بالأسباب. لازم كلنا ناخد بالأسباب. يعني الوباء ده أو الفيروس ايه سبب وجوده؟ حيوانات يعني. واحنا خدنا بالنا بس الصينيين. ما المشكلة اللي يجننك أو اللي يجننك إن الصين صاحبة المرض ده بتيجي أيام معندهاش حالات إصابة. يعني طب ازاي؟ طيب كان في حوالي 42 أو 48 حالة شفاء في مصر. حلو، ده خبر حلو يعني. فا ايه رأيكم في التطورات؟ ايه رأيكم في زاوية التصوير؟ أتمنى تكون عجبتكم. لو الفيديو عجبكم متنسوش تدوسوا لايك وتشتركوا في القناة وتفعلوا زر التنبيهات والإشعارات. والسلام.